السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، تحدي جديد. وين التحدي بالموضوع؟ اليوم البنات راح يقولوا لكم وين نحن، وين نحن اريج ولجين؟ حديقة الملاهي. وين لجونة؟ حديقة الملاهي. حديقة الملاهي. اليوم اريج ولجين طلبوا مني يطلعوا لبرا بما انه الجو حلو، فقلت لهم رح نطلع لبرا ورح ناخذ معانا فطورنا السميدة والباتشاي، ومعنا الشاي جاهز، جهزناه بالبيت وجبناه معانا لهون. فالجو حلو كتير اليوم، رح نروح هلا نفطر، بعدين وبعد ما نفطر رح يروحوا اريج ولجين يلعبوا ويستمتعوا بيومهم. قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسونا من الاشتراك وال like وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل جديد ومشاهدة ممتعة. ويلا بينا. هجون حلو؟ ايه. هاي بعد ما وصلنا هلا رح نجهز الفطور، نصب الشايات ونفطر، وبعدين اريج ولجين رح يروحوا على الحديقة. قبل هالمرة لكن كان في عجقة كتير، ما حسنا نلعب كل الألعاب اللي بدنا إياها. هلا رح نجهز الفطور بما إنه ما فطرت بالبيت. على الباتشيات، يا سلام غير شكل. ما عزي لا اشتغل بالباتشيات، ها مو تفهموا غلط. هي الباتشيات اريج مثل الفارة بالي عمالها، مثل الفارة عمالها تقرط بيها. ما عم بقرط. هي السميد، السميد التركي، وما ادراك ما السميد التركي. السميد التركي اكبر من الصحن. لجين لا انت انزل لتحت بابا، هيك ما بصير. بابا شوف. هي ثلاثة، اعطينا في ناخذ هي، هاي الصحن الرابع. هدول راجعين على الكيس للجونة بنطالعهم. الطبطب. ايه بيت لا لا جاي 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 اقرط منك يا. خليكي بالك انا بنزلك. هدول صاروا جاهزات، وهلا هون عنا الشاي جهزناه بالبيت، راح نصب الشاي. يا سلام على الشايات هلا غير شكل. ايه يلا شلون عم نسوي؟ هي الشايات. يا سلام غير شكل. مو للجونة عجبك؟ بدك تضلي تجي لهون؟ ايه كل نهار؟ ايه ايه والله نيالنا. لكن جاي تقول للمتابعين؟ Hello تايس. Hello تايس. ايه ولجين عم تقول لكم hello تايس، ولا تنسونا من الاشتراك، ووصلوا لنا هذا الفيديو لل10,000 like. Like. وقفي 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 واحكي معهم. لجين بتقول لكم وصلوا لنا هذا الفيديو لل10,000 like، وهلا تفضلوا على الفطور وانتظرونا بس نروح على الحديقة. وهاي بعد ما خلصنا فطور جينا على الحديقة ورجعوا على نفس الألعاب يلعبوا بيهم، عجبونا كثير. لجونة ايش راكبة؟ بسكليت. موتور هذا. طلع حط اجريكي هون، حط اجريكي هون، يلا سوقي. عن انا راكبة اسد. حلو. هبا وي وي ويو. لا تعملي حادث هذا جونة. اريج، اريج راكبة على الاسد. هذا الاسد كان راكب عليه حسن هذاك النهار. بابا نزلني بحي. تعي هيك، اوبا، يلا تعي نطلع هون نتعربش. مو وقفي، اوبا وقفي هون، يلا مسكي بهي هون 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 هون، دار علي، مسكي بهي. طالعي تمسكي هون وزين وزين، نطي من هون لهون هيك. يلا انا تحت، sorry، يلا ابنك انا قبل له جاي. اوبا مسكي ماكن هيك، مسكي هيك ماكن. ايه لا تقعي ها. اوبا زبطي بركتك تمام؟ بابا ايه اوبا الصبح عادي. ايه هوب، تعبركي قبل اريج انت. ما بدي. ليش؟ هوب. بابا أنا بدي أنزل. تعال. من وين بدي أنزل؟ ما عم بعرف. بحاول أنزل من هون ما عم بحسن. حدا ينزلني. بابا تعال نزلني. لجون. ايه يلا تعال بشي. أنا ما بعطوك. ليه؟ إذني. علقة رجليك؟ ايه. طالعية. تعال ما طالعك. يلا. هوب يلا لهون. هوبا. يلا تمسكي فوق وامشي. يلا. تعال. تعال يلا تعال. يلا يلا تعال. لجونة جت على الزحلطانة. اطلعي. يلا تعي. اوب نزلت لجونة اجريها تعبوا مي. خلي لجان تبرك ورا. بابا تعال وقف، ها؟ لأنه هاي بدي أوقف عليها. لا تضلي باركة هيك. هوبا. بابا. بابا. استني استني، جاي وجاي. يا حبيبي. يلا جون. هوبا طيري ويا حبيبي. طيري. هوبا. بابا خلينا رجعنا، خلينا رجعنا بركان وانا هنيك. لا ابوك التنتين هناك. تعالي رجعنا ناخذك لعند ريج. هوبا. تعال. هيك مسكي هون، مسكي هون. طيارة فوق، طيارة فوق السماء. جون الو طيارة. هوبا. اطلعي على السفينة، يلا يلا اطلعوا على السفينة نبحر. يلا روحي انت جاينا، روحي اطلعي. ها انا استني، خليني اطلع انا بعدين تلحقيني. هوبا يلا تعي ريج، جينا عمال اطلع على السفينة. لتجونا كيف؟ تعي ما احسن تطلعي، لا بعيدة هي كبيرة عليكي. هريج بدها تزحلط هون، بس ما في هريج، هي زحلطان كبيرة عليها. لا ياي تعال ننقذ لجين. لا هي تجرى، هي عم تضحك علينا. لجين عم تضحك علينا، قال هسه تجرى. يلا هات ايدك اساعدك لجين، ايدك يلا يلا لجين، يلا يلا اسحبوا معي يلا. ايه ايه هوبا يلا. الله الله الله. وين؟ هالسفينة العادة نصين، هالسفينة غرقانة. طلعوا؟ وين سفينة غرقانة؟ سفينة سفينة ايش فيكي؟ لجون وين رايحة؟ حي. ايش في حي؟ حي. اطلعي يلا. اطلعي يلا. شلون؟ اطلعي تمسكي بالحرف. وين؟ اطلع، يلا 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 يلا. اوبا، طلعت لجوني الشطورة، شطورة لجوني. وينك تزحلطي؟ تعي هون. ايه؟ يلا تعي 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 تعي. هوبا، هاتي ايدك. ما بدي. يلا تعوا، يلا. حلو. حلو؟ ما بدي. والله حلو بالموضوع. ما بدي لفوق. لفوق ما. كنا وقعنا انا ولجي. لجي. لجي. لجي، طبت، ارجعي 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 ارجعي، يلا روحي. ما بدي. تخلينا ننزل. رجوا لجين قال بدهم يطلعوا لفوق مشان ينزلوا بالزحلطانة الكبيرة. يلا اطلعوا لنشوف، اطلعوا بس ما نضيع، اطلعوا. ماما ماما من السقف كمان. يلا ماما بدي اطلعي. رجوا لجين بعد ما وصلنا لفوق عم اقول لهم تنزلوا بهي الزحلطانة، عم يقولوا لي لا ما بدهم، خايفين. تنزلوا؟ ريج لجين تنزلي هون؟ تنزلي؟ تعالي تعالي ننزل انا وانت سوا، واريج ورانا. لا. تنزلي لجونة؟ لا انا ما. ليش؟ بخاف. انت بتخافي؟ ايه. نو؟ بتخافي انت؟ ايه. يلا مين ينزل؟ تنزلوا من هون؟ أريج ما فعلت تنزل معانا، هلق أنا ولجين نازلين. يلا. إيه، بتخوف والله، بتخوف. ما بتخوف؟ ايه. وي. وي. وو. هوبا. استنى. وصلنا؟ والله أنا خفت، ما هو هي اللي خافت. هاي بعد ما وصلنا لتحت مسكناها رعبة والله. هذيك المرة ما خفت هيك شيء. شلون؟ حلو. حلو، عجبك؟ أريج خافت تنزل بالزحلطانة. تعالي نروح على هذيك الصغيرة، تعي نروح على هذيك. ما في صغار هون. وين نروح؟ هذيك هيك سيلة، هذيك لف. تعي امشي. ما بدي. ما بدك تروح من هون؟ أريج خايف، معناتها تعي نرجع ننزل من على الدرج. تعي يلا. أريج خافت، طلعتنا مرتين على الفاضي وما نزلت، انقطع نفسي. هي منظر اطلالة من فوق، شيء جميل جدا. الله. يلا. هدول انا كنت عم بقولك عليهم. نطي. انا حنضحك. يلا نطوا اللي جايين. انط هون انا؟ ايه. ها عمال انط قبال هون. اللي جاي من وحدة لوحدة. نطي للجونة، يلا نطي. يلا طالعي، اسحبي له جاي، اسحبي له جاي، اسحبيه، طالعيه من ايده، اسحبيه. تعي هاتي ايدك للجونة، اطلعي. اوبا، اطلعي يلا شطورة للجونة. اوبا، اطلعي، استني استني استني، يلا انزلي. اوبا، لجين ما حسنتي تطلعي؟ ايه. اطالعك؟ ايه. يلا روحي. هات ايدك ايدك. اطلعي يلا. اوبا اوبا. طلعت طلعت للجونة، الجونة بطلة. تعي يا ريش تعي. لا بدي اطلع بهذا. من هون من هون من هون كوت، تعي من هون. لا هناك ما بتحسني تروحي لجين. لجين اجيكي؟ جيتك. هوبا. للجونة نعم. ايش عم تسوي هون؟ يلا امشي لهناك. روحي. بسم الله يلا. الرحمن الرحيم. بسم الله. بابا تتب تتب. ما بتطبي، روحي. طلع ريج راحت، روحي وراها. روحي وراها يلا. هاتي. هوب. بابا انا. هي عدينا صص، عدينا انا ولجين. طلعني. لجين اريج بده يدخل هون. يلا اطلعي اطلعي يلا. هوب. تعال طالعك. هوبا. يلا وين كنت تروحوا هلا؟ العادة رجعت يا ريج وين؟ ما بدي. ليش؟ بدي اتزحلق. قلت لكم لا تجوا لهون، وين ما بتحسنوا تروحوا من هون. تعال يلا تعالوا جاي. تعال. هاي زحلطانة. لا يلا تمسكي بالحبل وانزلي. لا هاي زحلطانة. شلون بدك تزحلطي؟ بابا. لا تمشي مشي عليها. يلا دي يلا انزلي. لا. أريج خافت راح تنزل من على الدرج. يلا انزلي. انداري، نطي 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 يلا. بيبي. نطي. واحد اثنين ثلاثة. لا ما واحد اثنين ثلاثة. نطي. أريج خوفة ما خرجت نط. بعد ببرك وبدل بنط. أوه، بعد ايش؟ بعد ما وصلت الارض نطيت. هاي بعد ما خلصنا لعب لشربكم قهوة من تحت ايدي. لا تطلع قهوة على العالم مثل الجاتو. اللي شاف فيديو الجاتو يشوف الفيديو هذا. يشوف الفيديو للآخر. يعني اللي شاف فيديو الجاتو اكيد راح يعرف انه انا بعرف اسوي قهوة، لان الجاتو ما صعب علي. هي الحركة اهم شيء. ها بدك تكوني هون مشنشلة، ها ما بصير هيك على الفاضي. حركية على 100 مهلك، ما انك مستعجلة. اللي عندك وبده يشرب قهوة مستعجل بده يقوم يروح، قولوا له قوم روح. قهوتي على 100 مهلة بتصير. طلع طلع. يا سلام يا سلام، مطيب الكلام. فارت. اخ اخ. شوف على الوجه، شوفوا. فرجوني ست بيت بتسوي. فرجوني ست بيت بتسوي هيك وجه قهوة. وانا تفرجوا تفرجوا تفرجوا، يا سلام. لك فخامة، فخامة المنظر لحاله فخامة. مو هن بقولوا فخامة الاسم تكفي، وانا بقول لكم فخامة المنظر تكفي. ما لكم بالريحة، هي الريحة انا بشمها بس. هاي بعد ما جهزت القهوة، يا سلام يا سلام. لا تشربوا قهوة، قهوة عالمية. بنجيب وبنصب القهوة. هوب هوبا، يا سلام. سلام. لا بيطلع لكم شو هاد؟ هاي هيك القهوة مع الوتش اللذيذ مع الشي فاخر، كلها صارت جاهزة. خلينا نشرب القهوة.